أخي المستمع الكريم، حياك الله. بعد أن استمعت إلى القصايد الأولات، وإليك هذه المقطوعة الشعرية من كلمات الشاعر الشيخ أحمد محمد أحمد السالمي أبو حيدر، وهي مرسلة إلى الشيخ أحمد سنان العجيري وأولاده عزاء ورثاء بعد استشهاد رفيقه في ميادين الشرف والبطولة، شهيد الوطن والبطل الشهيد النقيب أبو نصر الله شهاب حسين أحمد العجيري، وعنوانها: الله يعظم أجركم يا أغلى الرفاقة، وفي شهاب أغلى صديق بو نصر يا رمز الأخوة والصداقة، كبدي بفرقاك في حريق، يا مقدمين الطاح صادق في الملاقة، والله ويا خيرة رفيق. فهذا هو البدع ويتبع الجواب. الله يعظم أجركم يا أغلى الرفاقة، وفي شهاب أغلى صديق. الله يعظم أجركم يا أغلى الرفاقة، وفي شهاب أغلى صديق. بو نصر يا رمز الأخوة والصداقة، كبدي بفرقاك في حريق. يا مقدمين الطاح صادق في الملاقة، والله ويا خيرة رفيق. يا مقدمين الطاح صادق في الملاقة، والله ويا خيرة رفيق. تاريخك المشرق وذي يبرق برقه في كل جبهة يا شقيق. يا مقدمي خولان تحديت السرقة، بو نصر من معدن عريق. يا مقدمي خولان تحديت السرقة، بو نصر من معدن عريق. آل العجيلي ذي لهم في العز باقة، والمرتزق منهم يضيق. آل العجيلي ذي لهم في العز باقة، والمرتزق منهم يضيق. وفي قبل خولان لهم أكبر بطاقة، نصالهم تبرق بريق. وصيتهم عند القبل من ورش رقة، معدن ذهب جنب العقيق. وصيتهم عند القبل من ورش رقة، معدن ذهب جنب العقيق. آل العجيلي بالشهادة في سباقه، للمعركة تعلق عليق. آل العجيلي للشهادة في سباقه، للمعركة تعلق عليق. أسرة لها تاريخها كل عراقة، لعدا اليمن تسحق سحيق. رأيت أبو نصر العجيلي في سباقه، مقدام ماشي له يعيق. رأيت أبو نصر العجيلي في سباقه، مقدام ماشي له يعيق. وفي جبل هيلان ذي علي طبقه، شهاب ذي كان الفريق. وفي جبل هيلان ذي علي طبقه، شهاب ذي كان الفريق. والقائد الآمر لنا وقت الإراقة، لدم الأعداء في الشنيق. التعزية مني لكم يا أغلى الرفاقة، على الشهيد أغلى صديق. التعزية مني لكم يا أغلى الرفاقة، على الشهيد أغلى صديق. في ختمها صليت لمن شاله براقه، واجتاز لسبع الطبيق. قال العجيلي: مرحبا شامخ وثاقه، من حصن متعلي وثيق، بالسالمي ذروة بكيل عرفه خلاقه، ترحيب عالي به يليق، من نسل تبع سالمي شامخ عناقه، وسط خولان العقيق. أخي المستمع الكريم، وإليك الجواب من كلمات الشيخ حسين أحمد العجيلي. قال العجيلي: مرحبا شامخ وثاقه، من حصن متعلي وثيق. قال العجيلي: مرحبا شامخ وثاقه، من حصن متعلي وثيق، بالسالمي ذروة بكيل عرفه خلاقه، ترحيب عالي به يليق، من نسل تبع سالمي شامخ عناقه، ووسط خولان العقيق. من نسل تبع سالمي شامخ عناقه، ووسط خولان العقيق. مقدام ربعه والعقيد نسل العراقه، في المعركة كالمنجنيق. مقدام ربعه والعقيد نسل العراقه، في المعركة كالمنجنيق. رحبت به والنفس تهتف باشتياقه، في سمعته تزعق زعيق. والحرب يا ابو حيدر لأهل اللباقه، للحر ما هي للرقيق. كم من بطل مغوار ندى الله ساقه، يجاهد الحلف الدنيق. يهنا النقيب شهاب وباتحمل فراقه، ما عاش من جاه الصقيق. يهنا النقيب شهاب وباتحمل فراقه، ما عاش من جاه الصقيق. لو راح منا الكل ما نرضى الدناقه، العز وابقى لي طليق. لو راح منا الكل ما نرضى الدناقه، العز وابقى لي طليق. حشا يماني حر يستسلم لناقه، لو ينقطع عنه الشهيق. والنصر حتمي للرجال حان استباقه، قولوا لذي نايم يفيق. والنصر حتمي للرجال حان استباقه، قولوا لذي نايم يفيق. والعاقبة للحق واصحاب اللياقة، وتنفرج بعد المضيق. وانصار ربي رزحها واهل اللبقه، ونصر ربي في الطريق. يهنا من استشهد وسارع بانطلاقه، وجواب الحق الحقيق. يا سالمي يا هيم قولك له مذاقه، وهاجسك طبعه أنيق. يا سالمي يا هيم قولك له مذاقه، وهاجسك طبعه أنيق. منصور من تقى على شعبه متقى، والمات ربي له شفيق. صلاة ربي للنبي بآخر سياقه، والآل ذي هم كالرحيق. قال العجيلي: يا حروف اسمي من يحملش يفخر مدى زمانه، كم من بطل مقدام في العزم.